مرحبا مرحبا. اسم الله علي وبعيد الشر عن قلبي. وكانوا يقولوا لي انا وصغيره الله يبعد عنك ولاد الحرام، ما كنت افهم شو يعني. غشيمه غشيمه، ما بايدك غشيمه، سبحان الذي خلقك ما اغشمك، اما عن طيب عواكي بيوصل لبلاد الاجريك. حتى بالكلام الله يبعد عني هولاد الحرام يلي بيتمنوا اني انا غيب، ما رح غيب وما رح فل. ما تخافي ما تخافي، ما حدا سألان عنك، هلا الضيعة كلها في خطر. انه طاقتي يمكن انا ونايمه بتضلها تشتغل، قد ما بوعى بالليل بقول له يا ربي دخيلك تحميني وبنام، يا ربي دخيل في شيء بيوعيني. ولك الهي بتنشلخي من حناكك شلخ. لا حدا بيطلع لورا يا شاب، نحن خلقنا بهالدنيا وخلق وجهنا لنطلع لقدام، اذا بنطلع لورا بنتفركش. يا حمو لقلبك، لا شكل ولا منطق. اللي جاهزة اليوم؟ ايه اكيد. صار في ملفات كبيرة. يلا يلا بلش. طمنا على الصحة. ايه. القلب كيف؟ شو بو قلبك سنتين؟ شو بو قلبي؟ قلبي قلبي بدق احيانا. والله العظيم شو بدق قلبك؟ ايه طبعا قلبك بدق. القلب بجنن، على طول بتجدد، يعني بيتجدد. خليها الحب عندي كتير حلوة ومجددة. ما هيك قصده يا دكتور، ما هيك قصده، كمان خده على قد عقله، شو شايفه يعني دكتور؟ هو مسكين احيانا بيخشع على قلبه يعني. بعد بعمل هيك، بعمل هيك. دايما نحن من نشأتنا نحن وصغار بنعرف انه الرجل هو اللي بيتحكم بقرار المرأة. معلش سيدي، بالاذن منكم، المرأة لازم تسمع كلمة جوزها. لكان لكان سيدي، لانه اذا سمعت كلمة جوزها معناتها هي بتسمع كلمة الحكومة. لا، نحن بالنسبة لنا بغنية أي أنا بدك بتقول إنه أنا فيني أترك وأنا فيني كفي. صوت الضمير الصاحي انت، صوت الضمير ولا؟ العمى في عيونه ضميرك شو صاحي، ما فينا نكننه شوي لضميرك. أنا اللي بقرر إني أنا أبقى وما فل، وأنا اللي بقرر ساعة البدي بفل. لازم نكننه، كيف بدنا نكننه؟ ما بعرف كيف، بس أنا بعرف. أنا بعرف، أنا بعرف كيف بدي كننه، أنا بعرف كيف بدي كننه. إيه بس انتبه. ايه. أنا مع حقوق المرأة كتير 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 إلى حد ما. حقوقك؟ ها؟ جديدة هالنغمة. بس بدي ضلني أحس بأنوثتي وأحس إني أنا مرة. كيف؟ على أساس كتير أنت مرة يعني، نسواني نسواني بدك، إيه؟ ما هو الرجل رجل. لا، الرجل رجل. ايه. في له مواقف أنا ما فيني أتدخل فيها. مثلا أعطيني مثل. يعني تعودت إني أنا أكون حرة وأعطي رأيي. لا بصير، معك حق، لازم تعبري عن رأيك أنسة ديبة. رح ساعدك شوي بالتعبير عن رأيك يا بنت الصرامة. لمي يلا الصرماية وجيبيها ولا. في عنده صفات كتير من بيي، شديد وبنفس الوقت حنون. يا سيدي لهالدرجة ونص. المرأة إذا ما كسرت لها راسها تكسير بتركب على كتافك وبتدندل جرياتها. رح احكي عن نجاحاتك، رح احكي عن قصتك مع الفن والفنانين، بس رح كفي بالحب. قد ايه صاروا؟ كيف؟ كم شهر؟ كم سنة؟ اوه شو؟ اوه يعني من زمان كتير. هودي بيني وبينه. إيه. بس امتى بتعايدوا؟ عيد زواجك؟ نحن دايما بنعايد بشهر 3. ولك الله يلعنها هذيك الساعة اللي جوزتك فيها، ولك يخرب بيته لقلبك. اللي بده يصدق يصدق، واللي ما بده يصدق ما يصدق. صادقة بمشاعرك. الحب واضح. مش من هالأرض، واللي بده يفهمها يفهمها، واللي ما بده يفهمها ما يقول عم تتفلسف. حاجتك حاجتك حاجة تتفلسفي كرماله لله. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الإجوا عند جارنا. مع السلامة.